الله ان شاء الله اولادها بتعالي لعنا. حرام لا اكل لا شرب وكمان ده يضربنا يأمننا بيوت، بيطالعنا هو والبراميل والصواريخ. اولادنا كلها ثلاث، اخوتنا كلها ثلاث، يا عمالنا جيش. كبار نايمين وصلوا قرانا عنا على قد منا، لا اكل ولا شرب ولا شوف الله بدهم، الله بدهم، الله قبول، الله قبول. لا اكل. رمضان راح السنة فيه ولا شفنا رمضان ولا شفنا العيد ولا شفنا شيء. هيك الله بدهم، هيك مذكور. عم بيهينن على العلقة، عم ننام امبارح ضرب الصاروخ، تخبيت تحت التخت. لك الله يحميكم يا ابني، ما بعد الناطرة، ما بعد الناطرة، والله ما بعد الناطرة. وسكر الطرق كلها سكرت. ده الله هدول تمتموا تحت التراب. عيلة قبيحة كانت عنا سهرانة. مو حرام الله كل مخلمة بتحسن توقف الطيارة. لكن زمان رئيس ليبيا فورا نزلوا له الطيارة.